والله بارك الرحمن يا الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم اعزائنا المشاهدين، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد وحلقه جديده ومنتشين بهذا اليوم الحار. ما ادري ايش بيها قلبة توجهها اليوم حاره، بس بلكة الله بالليل تبرد. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وان شاء الله ينال اعجابكم. ان شاء الله راح نسوي بيه لقطات حلوه مع اخوكم مصطفى الاسدي. سايقنا اليوم سايقنا ضيم، يعني راح يشق الماي. ومنتظر الاسدي. تحياتنا لكم، لا تنسونا من لايك والاشتراك. كان معكم اخوكم الصياد عباس حسناوي، تحياتنا لكم، بيس اوت. كفو والله، كفو كفو كفو. نعدل. كفو والله. يا الله بسم الله. طبعا هذا اول زرقي تنويشة العصرية حاليا. اجي اذا بروحه فوق العصبات ومترهي وخطية ما ادري منين اجت تشيل. ما شاء الله ما شاء الله. زرق كبير، خير خير من الله، ان شاء الله خير. ان شاء الله عجبتكم اللقطة وكانت شيلة حلوة كلش. هاي النوشة هنا حلوة. خليكم ويانا بلكن نصوركم لقطات بعد احلى. كفو والله. عاش ايدك. خاله مصطفى قواك الله. قول حياك. شلونه؟ يحفظك اللقمه بحجمه. اي قواك الله. شوف خالي وعلي ما ذبين على زيت. شوف الشحم مالته هذا. شوف الشحم هذا ماله. شوفه جدر متروس يا اخوي، جدر متروس ترسي كتله. هذا لا تخليه يجي يمي، ترى قطع التصوير. شوف كله فنادو، كله فنادو. شوفه بقلوبه. المن هو يا تريد تشلع قلب انت؟ واحد عزيز. ها؟ لك واحد عزيز. والله هذا غطلي خالي، غطلي خبزي، غطلي ما اقدر بعد اقاوم. وين خبز؟ الشلبه قبل على رجلي. والله خالي كل شيء. لا مالي. اول بدايتنا نفتتح بسم الله الرحمن الرحيم. ندبنا كيف دلو قلب هاي بالعافيه. الله يعافيك. هاي راح تقوي قلبك صادق. هو يريد قلبي يقوي. هم المن شرب واسكت. وهسه حاليا جاي يرتب. اللهم صل على محمد وآل محمد. جاي يرتب بترتيبات العشيه. طلع القمر؟ جاي يرتب ترتيبات. طلعت الخبزه. طلع صدق هذا الخبز. ها طلعت الخبزه.
طلع. بس متلومه هاي الخبزه نص. كافي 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 هاي الصينية. انا اجيب لك هاي الصينية الثانية. ميلة عنك شوية هناك. قواك الله ابو علي قواك الله تجوي. حط خويا حط. حط وراك بالنار ركبنا. نار قوية. صلاتك امجد، ها سطر مروبه امجد. والله يا عمي صار صوت لوز. خالص شنو لذتها؟ الحكاكي. الحكاكة. يقول اكرم لذة الحكاكة ما ادري. لذتها علومها. خل انا الوفيد. ما اتذكر كذا في قلب لو كذا. من من جيت الولد لحد الان. شوفوا وصلت الصوت. شنو ما اكلت حبيبي؟ لا قلب ولا كبده. شو تسوي بيه؟ مو زينات عليه. ويانا القلب للقلب. شوفه القلب للقلب. لوز. من قلب طيب. حافظ الله نفسك. حلات الصيدة هي اكلتها. حلات الصيد من تطبخ بالهور وتاكل. اكلتها. ما جبت ذاك السطل. كافي ذني. ايه اذا زاد سوب عوف لي سوب اشرب. نقع خالد بعد روحك. شو احنا تعال هنا ناخذ. هذا هو صار جوا ماي. خله كل شيء. اي والله خلي لي سوب. هذا شو هذا بس بيش تشرب. بالجدر جيبه. بالجدر جيبه. جدر. اي والله جدر. اي نوشنا عباس نوشنا صفا. برد. قشاش على لا مكشي. صغيرة. صدق صغير ما يويع. هذا السوداني. يا الله اللهم صل على محمد. أعزائي المشاهدين، هذا زرقة حاط هنا وختل نظير والله وجابه. والله تسلم. قطع والله قطع. شيتك برقبته. اسوي له رقبه وقصبه ما عنده رقبه. مدممه والله. هذا مدمم. الطالب طابع زين. تكفى. يا الله اللهم صل على من لم منتظر. بشر. خير من الله. ما شاء الله. يلا لم روح. لم اخوين فرغ هنا ما عندنا شيء. يابا هذا الخشن المعدل. اجي اصور لك تصوير. الله اكبر عليه. اللهم صل على محمد. هاي غاطة. هاي شوف هاي ما بيها فلينة. على راحتك مصطفى على راحتك. ما شاء الله خير وبركة. صور بس بهذا الداير مال هذا. صور الكيس يا اخي. هو وانت وانت طاير شو اسوي؟ ما جاي انا والله. ميسي. وعلى طاير ميسي. ولا حي. خليه هذا فضل خليه. وين مو علي؟ بعد روحك حمل هذا. افهم ستايلات فعلان
ارفع اخوي ارفع ارفع. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نعمة وعلي، نعمة ارسل مالي. شومة هذا، شومة ثقل عندك. شومة طلع الباقي براحتك. اللهم صل على محمد وآل محمد. تبارك الرحمن تبارك الرحمن يا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. كله خشن صافي عدل. ويلاه تعب يسوى. هاي وصلنا لنهاية الشباك. لهنا يا شباب انتهت رحلتنا لهذا اليوم. ان شاء الله راح نصور لكم بعد الطير اللي صدناه البارحة، طبعا بالليل ما نقدر نصوره، فراح نصور لكم بالفلينة. لا تنسون من لايك واشتراك لقناة اخوكم مصطفى الصياد. تحياتنا لكم واحبكم. باي.